بالخير. مثل ما انتم شايفين انا عند محل سامكو، وهو الراعي حق الخطوة هذه اللي هي الرفعة والتواير والرنقات. فننطر السيارة الحين يجيبونها ونركب عليها الرفعة والتواير والرنقات، وشوفوا اعطونا رايكم. وكل خطوة الحين الخطوة الجاية اقول لكم من الراعي حق الخطوة الجاية، ما بيعلن عنهم كلهم بنفس الوقت. وسامحونا صوتي مو واضح، شوي تعبان وما عندي الا اليوم هذا اصور فيه، لاني بصور لكم بالامارات الاسبوع الجاي، فمضطر اني اصور الحين. تحملوني شوي وننطر سيارة توصل وارد اصور لكم. السيارة قربت، بس لا تنصدمون من السيارة لان فيها شيء غريب. الحين بتشوفونه، خل توصل السيارة راح تعرفون شنو الشيء الغريب. الموضوع فيه نوع من انواع الصدمة. هذه السيارة وصلت. السلام عليكم. وصلت، جايبينها من غير بيبان ولا صبغة. اولا علشان نخلص الخطوة هذه ويقصون المداقر بعدين يصبغون. ثانيا نوع من انواع التشويق، ان ما تشوفون لون السيارة قبل لا تركب عليها الاغراض وتحسون ان اللون مو حلو. ودي انكم تشوفون اللون مع الاكسسوارات السيارة كاملة. في شيء هم قاعد يلفون من هذه داخل، ما ادري ايش يسوون. يلفون هذه، حط سويتش هنا. شوف في لها سر بالتشغيله. السيارة قاعدة تثير الفضول هني، كل ما أحد يمر يشوف شو السالفة، ليش قاعدين يشتغلون بسيارة ما فيها صبغ ولا بيبان. هذا ارتفاع السيارة قبل لا يرفعونها. حاليا يركبون الرفع الجزء الأمامي من السيارة، ونوع الرفع اللي اخترناها بروكومب. بروكومب ماركة أمريكية مصنوعة بأمريكا، مو نفس في ماركات ثانية تكون أمريكية بس تجميع صيني، هذه لا، هذه مصنوعة بأمريكا. أنا بحاول أول بأول أصور لكم الخطوات كلها علشان تكونون معانا، فخلنا ناخذ لقطات من اللي قاعدين يسوونه وارد لكم. حاليا قاعدين يفتحون السسبنشن. الرفعة هذه وياها وايد شغلات، وياها شيالات وياها سبرنجات ومعاونات. خلينا نشوف الحين شنو الاشياء اللي جايه مع الرفعة. الرفعات انواع، في رفعات يجون نفس اللاند روفر اللي ذاك اليوم الديسكفري صورت لكم اياه بس سبرنجات ومعاونات، وفي رفعات تجيك كامله فيها سبرنجات ومعاونات وشيالات سسبنشن كامل. هذه افضل اذا بتعدل تعديل كامل، لكن بعض السيارات ما تجي لها كامله. هذه في لها كامله وفي لها يعني رفعه جزئيه، بس احنا خذينا الكامله. احنا قاعدين نحاول ان كل شيء يكون اصلي. اللي ما يعرف موضوع هذه السياره، هذه السياره خذناها مستعمله وبنعدل فيها لين توصل مرحله وايد حلوه، وبعدها بنسوي عليها مسابقة وأحد المتابعين يربح السيارة، وراح يكون محظوظ لأن كل شيء قاعدين نركبه على السيارة يكون شيء أصلي وما في شيء تشاينا. يعني الرافعة أفضل نوع، التواير من النوع زين، الليتات، كل شيء قاعدين نحاول نجيب أشياء زينة. تابعوا معنا، واللي حاب يربح السيارة خلوكم متابعين لين تشوفون السيارة شلون شكلها بالنهاية.
أبيكم تتذكرون شكل السيارة عدل، تذكروا الشكل هذا علشان بالنهاية تحسون بالفرق. تذكروا هالداخلية، تذكروا الوضع هذا كله أبيكم تتذكرونه. شوفوا الكشنات، شوفوا الوضع، أبيكم هذا كله تركزون عليه وبالنهاية تشوفون شو اللي راح يصير. هذا السبرينج القديم وهذا الجديد، والحين اذا جابوا المعاونات بصور لكم اياهم. هذا القديم اللي اماميه ايرون مان والخلفيه بلاستين. الله يعينه، في قطع وايد بالرفعه هذه لازم تتبدل. الريال تربى عشان يركز. شوف الواشرات ايش كثرهم، في قطع صغيرة، اتوقع غلطة واحدة يعيد من اول. شوفوا هذا الشيال الجديد اللي راح يركب مكان الشيال هذاك. في ناس بس ركبوا رفعة اللي فيها سبرنجات ومعاونات، بس هذا فيه وياها شيالات بعد. الحين اصور لكم القطع الثانية بعد. هذا المعاون القديم، هذا الجديد هو مضغوط حاليا. تشوفونه صغير بس هو مضغوط، بعد شوي لما يفتحونه تشوفون حجمه. دائما المعاونات لما تكون جديدة يكونوا ضاغطينها. شوفوا هني يخططوا المتجر عشان يقصه عند الكتالوج، لازم ينقص المتجر عشان يركب المتجر الثاني. شكلي قاعد اوتره، راح اقص المتجر غلط. صار دور المتجر اللي ورا الحين. هذا الشيال القديم شوفوا شكله من داخل فاضي، فممكن بسهولة ينعوي بالأفرود. أما الشيال الجديد هذا اللي ركبوه هذا فيه سمك وقوي يتحمل موضوع الأفرود. قاعدين يركبون السبرينج. القعدة بشويخ وايد حلوة وممتعة. إذا أنت قاعد تسوي بروجكت، قاعد تعدل، تتحمل القعدة. خاصة الحين الجو حلو مو نفس بالصيف، تستانس. بس لما تجي شويخ سيارتك خربانة ومتوهق تختلف الحسبة. ما ودك تقعد حتى ربع ساعة، ولا ايش رايكم؟ شويخ اللي متابعنا من برا الكويت الصناعية، منطقة الصناعية شويخ. هذا تغير وهذا تغير وهذا، وفي قطعة تحت تغيرت، في وايد شغلات تغيرت. هذا شكلها الحين وكالة قبل لا يبلشون فيها، بس يغيرون ارد اصور لكم. هني ركبوا ريشة إضافية تحت ريش الوكالة. هو كم واحد؟ 1 2 3 4، ركبوا واحدة صاروا 5 نفس هذه شكلها. والله شغلة المداقر فيها شغل بصراحة، تخطيط وقص. وشوفون أماكن الفتحات. احنا ليش بنركب المداقر حاليا؟ نقدر نخليهم آخر شيء، بس لأنه راح نفصل دعاميات، لازم نعرف نهاية المتجر وين عشان يصير شكله مرتب مع الدعامية. ما تكون الدعامية طالع برا والمتجر مو مرتب، مو متناسقة السيارة. علشان يكون الشغل مرتب نبي يكون عنده الصورة كاملة اللي بيسوي الدعاميات. عشان شي ركبت له هذه الحين علشان يعرف
وين يبلش الدعامية. نخلصها من المنطقة هذه. ركب المعاون اللي هو هذا، زاد ريشة واحدة. اللي ما يدري في سيارة تي ريش وفي سيارة تي سبرنجات، اشتروكي نظام تصير ريش، فاضافوا ريشة واحدة عشان الارتفاع. ومن وراء الرفع عبارة عن ريش ومعاونات بس. هذا الستيكر ضيفه على المعاون عشان يبين الماركة مالته. شوفوا واحد يصير من قدام وواحد يصير من ورا. ركبوا المتقر الامامي، هذا شكله يعطي عرض حق السيارة، والخلفي ما راح نركبه اليوم. انا جايب السيارة من غير بيبان، ما ادري ان المتقر يتركب على الباب حتى، فخربت الحسبة. المهم عادي، لان راح نرد لهم مرة ثانية علشان نركب التواير والرنقات. فاهم شيء ان القص قصوه عشان وقت الصبغ ما يخربون شيء. تركيبهم سهل بس فتحات. فبعد ما نصبغ السيارة بيبها يركبون المداقر مع التواير والرنقات. بطق فرة بالسيارة، اجربها شوي هني بعدين ارد اصفطها. اتوقع كان المفروض اني ما اطلع فيها السكان. اي نسيت صح، يقول لازم اسوي ميزان، بس عادي هذه بس نجرب شوي. والله حالاته كذي نخلي سيارة بيبان الحديد نفس الرانجلر اللي مفتوحة، بس اللي يستلم السيارة الله يعينه ما يقدر يطلع فيها الا بالايام اللي الجو حلو. تجربة بسيطة بس عشان ما تنسحب السيارة، ما ودنا نسوي مصيبة. خلصنا شغل اليوم، مداقر والرفع. المداقر الخلفية مثل ما قلت لكم ما ركبتها لاني انا مو جايب البيبان فما ينفع. المهم انه قصوا، والمرة الجاية راح نركب التواير والرنقات تكون السيارة مصبوغة ويركبوا المداقر الخلفية. كذي نكون خلصنا من هني ويسوون لها ميزان مرة واحدة. خلصنا فيديو اليوم ونشوفكم على خير. المرحلة الجاية صبغ السيارة، راح نصور لكم المراحل وبعدها تركيب الدعاميات. تابعونا سناب وانستغرام علشان تشوفون شنو الاشياء اللي نسويها بالسناب والانستغرام ما نصورها باليوتيوب، مو كل شيء نصوره باليوتيوب. فتابعونا علشان يكون عندكم علم بكل خطواتنا واحنا شنو قاعدين نسوي. واذا عجبكم المقطع لايك، واذا ما عجبكم ديسلايك، بس لا تخلونها فاضية، ويفضل بعد كومنت. ونشوفكم على خير ومع السلامة. هذه السطحة وصلت، ما قصروا شركة بورتراج، شافونا اليوم طالبين سطحة قالوا لنا احنا نوفر لكم السطحات. نشكر شركة بورتراج على انهم وفروا لنا السطحة، وهذه السيارة هم شايلينها الحين. شركة بورتراج شافونا محتاجين سطحة، وفروا لنا سطحة وقالوا لنا من اليوم لين يخلص البروجكت مالكم وين ما تبي تودون السيارة كلمونا والسطحة تكون عندكم وتنقل لكم السيارة برسم الخدمة. ما قصروا بصراحة، والشركة عندها الكثير من الخدمات ضيفوها. انا حاط الانستغرام بحطهم باللينك. عندهم خدمات وايد، بطارية، اشتراك، مفاتيح، كل شيء عندهم، وفي خدمات حق ذوي الاحتياجات الخاصة. ونشوفكم على خير، ونشكر كل الشركات اللي قاعد تساهم ويانا بالمشروع هذا، ومع السلامة. جبناها مرة ثانية عند جراج القلاف عشان يكملون صبغتها، ولما يخلصون من صبغتها احنا نقدر نكمل باقي شغلنا على راحتنا. وبس، هذه نهاية فيديو اليوم. واذا عجبكم الفيديو لايك، واذا ما عجبكم ديسلايك،
ونشوفكم على خير.